انا جيت عند امين مسكين، عرفتو لقيتو فيه الحريق الحريق. تمحنت تمحنت بزاف. والله يجعل مغفرة في الذنوب. الله وشكرا لله. دعيو معاه في ال commentaire والله. شو صاحبي، فين كنا وفين ولينا. الحمد لله. الحمد لله وشكرا لله. واه تمشي فين ربي مكتب لك تمشي. عطلو بزاف. مزيان، البرد هو اللي فيه بزاف. انا تعرفتو مع الزربان، هادشي اللي قدرت نوجد ليه. طلقت ليه، هانتوما صوتيت ليه القرعة مع شوية ديال الخيزو والعطريه وداكشي، درت ليه كفيته ودرت ليه بطاطا مسلوقة مع العطريه. الكبيدات، صباح النور. هاد النهار داز صعيب عليا وعلى امين. هذا هو النهار ديال العمليه، غاديين مع 7 ديال الصباح. امين كان خايف بزاف، وانا حتى انا كنت خايفة اكثر منه وكنحاول نصبره. عندي في ال clinique وعطوني الخاتم ديالو، عطوني داكشي ديالو، بقيت كنشوف. عرفتو امين دابا داخل ال bloc، والله تتلفت معايا بابا وبقيت، ولكن دابا مشى للقهوة، بقيت دابا بوحدي كنتسنى فيه. عييت، عرفتو بقيت جالسة لداخل فهمتو ناري من كرهت راسي كون كنت معاه في ال bloc. قال لك العملية، وشوفوا هو دابا دخل اكثر من ساعة، العملية كتطلب تقريبا شي ساعة. انا هادشي طلع ليا في ChatGPT، وقال لك يبقى في الانعاش حتى كيفيق ما بين 2 حتى 3 سوايع اخرين. حنا دابا شي ساعتين باقي ما يمكن باقي ما قالوا لنا والو. جاو عندي في ال clinique وعطوني الخاتم ديالو، عطوني داكشي ديالو، بقيت كنشوف. تيجيني الجوع ديال بصح، وهاد الشارع ما كاينش فين تبلاص. شو دابا هذا حاط الطوموبيله deuxième position، ولكن هو فيها، انا خفت نخليها، فهمتوا؟ شوفوا اصلا هنا شحال حاطه deuxième position. اوف اختي، اخيرا لقيت café restaurant نقدر ناكل. يا ربي امين ما نشوفش هاد اللقطة، ولكن راه جاني الجوع، عرفتي؟ ما يمكنش مع واحد البروتيين. واو، حيت الصباح شربت البروتيين عاد خرجت. طبيعة. شنو كاين؟ اتاي واش كافي. فكرت واحد الحاجة، شتو هو البارح مسكين بالليل وصاني، قال لي وئام الصباح سيري وفطري وكولي ومتبقيش بالجوع. داكشي علاش دابا اول حاجة ما قديتش نفطر واخا هكاك. واختي دابا عاد كنحس براسي واخا مشعكه وحالتي حاله، نقدر نوقف مع راجلي ونبقى ندور في ديك ال clinique ونتسخر ونجيب الدواء ونجيب ال pansement. ويلا عرفتي قبيلة كنت سخفانه. شوفوا داك البروتين كيعطيك الطاقة في الاول، ولكن من بعد كيجيك الجوع، كتولي باغا تاكلي باغا تاكلي. الحمد لله بعدا كليت، الحمد لله والشكر لله. دابا نتوكلوا على الله. وانا كنتسنى وحدة وقسمين، عرفتي وحدة وقسمين، عطلو بزاف، تخلعت والله. اش درتي؟ تعودتي نحس برجلي. باقي ما كتقدرش تحركها. باين عادي. بصح. عادي ما تحسش بهم. دير لك السيرة. برجلي كبير. ها؟ كنحس برجلي كبيرة بزاف. كبيرة؟ بحال وقيلا اللي كيولدو هما كيبنجوا ليهم النصف. كيفاش بنجوك أنا؟ من ظهرك تقول؟ من الظهر. ما حسيت بوالو داكشي ديالو. دابا داروا لك هكذا ولا طلعتي قاد؟ ديال ال césarienne. هادشي علاش تعطلوا؟ عطلوك بزاف، تخلعت انا. داروا واحد الصالة تا بداو في تا داروا لي السلطة وواحد الدواء وهادو، عاد خرجوني دخلوا واحد الولد صغير. بقيت كنتسنى أنا في ال couloir حيت ديك الدكتور وقع لي كان معطل. بصح. شدوا عليا أخرى عاودوا خرجوني تا دقوا لي واحد البرا وداروا لي واحد الباندة في رجلي وخرجوني. صافي بقيت كنتسنى على شي ساعة غير في داك ال couloir. الله، ومن بعد دخلوني، دخلت صافي هاديك هي ديك البرا في ظهري دازت على شي قسمين. دابا درتي البرا ديال ال césarienne اللي كيديروا البنات في ال césarienne، هي هذيك. بقيتش ما كنحس. تحركتيش فاش بغاو يديروها لك؟ قالوا لك ما تحركش؟ ياك؟ شد لي ولا ما تحركش، قلت لي اطلق ما تحرك. قلتي طلق مني. لا، قلت لي اطلق ما تحركش. والحمد لله عاد والعود احمد. الحمد لله. المهم راه خرج الحمد لله من ال bloc، وخا خلع ما تعطل بزاف صراحة والله، حيت من دخل مع 10 الا ربع، مع 9:45 ما خرج حتى لدابا. شحال الساعه؟ 1:30 بحال هكاك. شي 3 السوايع. 3 السوايع. لا، ولكن العملية درتها قال لك اخطر عصبه هي هذيك اللي كتكون في الرجل. الحمد لله بعدا، ان شاء الله ترجع بخير وعلى خير. العملية دازت بشي ساعة 45. قال لك عطلوه عاد بداو لي l'opération. المهم الناس اللي déjà داروا هاد العملية ولا عندهم شي حد في la famille ديالهم دار هاد العمليه، عطوني افكار كيفاش نتعامل معاه، اشنو ندير ليه. المهم نتوما راكم عارفين، صافي هاد العملية راه كتبغي الراحه، عرفتو قريت عليها، كتبغي الراحة التامه، يبقى زعما ياك انا رجلي راه غتبقى stable. دابا راه غتولي مني انا مرا ديال الدار، مرا ديال الزنقه، مرا ديال التقضيه، مرا ديال الخدمه، كحالتها. ايوا يا البنات، ها احنا عرفتوا هذا اش بغيت نقول لكم، والله ما عرفت واش غيبات ولا لا. قال لي امين ستور غنبات، حيت قالوا لي في ال bloc عرفتوا كاينه بلاصة هنايا ها هي ديال المباته، ولكن امير ما عنديش كيفاش ندير ليه، ما عرفتش واش غنبات معاه ولا ما غنباتش معاه، الله اعلم، ولا هو واش غيبات ولا لا. هي sûr العملية باينه، فهمتوا، صعيبه، رجلي دايرة sûr غيبات. monsieur monsieur مول المصائب مول الكوارث. الله ينجينا وينجيكم من شر عباد الله وعين عباد الله. بنات والله هاد ال plan اقسم بالله فين ما امين كيبغي يدير شي حاجة كطرا شي كارثه. صراحة هاد الحاجة انا ما كنتش موافقة عليها. دابا انا كنت موافقة عليها ولكن ماشي بهاد الطريقه، موافقة على ان حتى انا باغا تكون عندنا ارض وهادي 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 وهادي، ولكن ماشي بهاد الطريقه، ماشي باش نستقروا فيها، لا jamais نبغي نستقر في شي بلاصه. والحمد لله والخير فيما اختاره الله. وبالعكس بحال هاد الشيء بحال كيعطيه اش كيعطيك امين اشارة ياك باش ما تستقرش فيها. هو اصلا قال لي لا صافي، ولكن هادشي تا هو كيكون اشارة من عند الله سبحانه وتعالى باش ان شاء الله بقى حتى يديرها بشوية بشوية عليه. المهم ما ديوش عليا وعلى هاد الروينه. جيت اول حاجة درت ليه الخضرة تسلق، وغادا نصوتي ليه شوية الكفتة مع البصيله، وانا نوريكم. درت شوية البصيله وندير معها شوية الكفتة وغنمشي عنده دغيا. اصلا هو دابا جاه الحريق، صيفط ليا message انه جاه الحريق. المهم انا غنوريكم كلشي بلا داكا. عرفتو غير زربت والله. درت شوية البطاطا هنا، درت شوية الباربه، وهنا درت شوية خيزو والقرع. غنضرب على هادشي. عارفاكم تقولوا لي كان عليك تفوريه باش يبقاو فيه الفوائد كثر، ولكن انا بنات راني زربانه. عرفتو مع الزربانه هادشي اللي قدرت نوجد ليه. طلقت ليه هانتوما، صوتيت ليه القرعة مع شوية ديال الخيزو والعطريه وداكشي، درت ليه كفيته ودرت ليه بطاطا مسلوقة مع العطريه. انا جيت عند امين مسكين، عرفتو لقيتو فيه الحريق الحريق. محل واعر، محل بزاف. والله يجعل مغفرة في الذنوب. امين. هانتوما الماكلة اللي جبت ليه، ها هي اللي صورت معكم في الدار. هادشي دار هو عام داروا لي الدواء وش عطاوني فنيدة ديال الحراق شوية، ماشي ماشي بزاف ولكن المهم quand même. شوية. بقى فيا والله. شوفوا انا جبت معايا الكاشميره ديالي باش نتغطى بها. والناس هنايا، انا الناس هنا وغادي نعس لها، نبقى بعدا حداه. الا بغى يدخل الطواليت، الا بغى شي حاجه، داكشي علاش انا بغيت نبات معاه. انا عارفه امين كيحشم، ما يبغي يدخل الطواليت ما غيقدر يقول لحتى شي واحد، ويصدق داير شي كارثة في رجليه. واصلا عرفتك، اصلا جيت لقيتو باغي يدخل مسكين الطواليت، وقال لي الطبيب دابا ضروري خاصو يبقى يدير العكاكز مده كبيره، حيت رجليه ما خاصهاش تقيس ليه الارض، حيت راه العصبة مخيطه. والله يجيب الشفاء. الحمد لله وشكر لله. دعيو معاه في ال commentaire. والله شو اصاحبي، فين كنا وفين ولينا. الحمد لله. الحمد لله وشكر لله. واه تمشي فين ربي مكتب لك تمشي. خاصك خضيره باش دير.